تعالوا نتكلم شوية عن ال Database Management System Architecture ونشوف الاركيتكتشر بتاعه مبني ازاي. ال DBMS عبارة عن 3 سكيما architecture. ايه هما ال3 سكيما دول؟ External Schema, Conceptual Schema و Physical Schema. تعالوا نتعرف على كل واحدة منهم ونعرف ايه السبب انهم متقسمين 3. اولا ال External Schema. External Schema دي بيبقى عندي منها اكتر من واحدة. External Schema 1, External Schema 2, External Schema 3. الاكسترنال سكيما دي بيبقى فيها الداتا اللي بيشوفها كل نوع من انواع اليوزرز اللي موجودين عندي. يعني ايه كل نوع من انواع اليوزرز اللي عندي؟ مثلا ممكن هنا يبقى عندي financial schema ودي يبقى فيها الداتا اللي مسموح فيها لليوزرز بتوع الفاينانس انهم يشوفوها. وعندي كمان ال HR schema ودي بيبقى فيها الداتا اللي مسموح فيها لليوزرز بتوع ال HR انهم يشوفوها وهكذا. فالاكسترنال سكيما عندي بتعبر عن مجموعة البيانات النهائية اللي مسموح لكل نوع من اليوزرز عندي انه يبقى بيعمل لها accessing او بيشوفها. تاني حاجة الكونسبشوال سكيما. الكونسبشوال سكيما هي الداتابيس سكيما بتاعتي اللي فيها كل التيبلز بكل الريليشنز اللي بين الداتا بتاعتي. الفيزيكال سكيما. الفيزيكال سكيما هي بتشرح الالوكيشن بتاع الداتا بتاعتي على الديسك. هي الداتا في الاخر عندي عبارة عن مجموعة فايلز متسجلة على الهارد ديسك بتاعي. فالفيزيكال سكيما هي اللي بتوضح لي الاكسس باثز بتاعت كل فايل من الفايلز دي ومحطوط فيزيكالي فين على الهارد ديسك وايه السبيس اللي allocated عندي والسبيس ده قد ايه منه فري وقد ايه منه يوزد. كأنها خريطة بتوريني الداتا بتاعتي متوزعة ازاي على الهارد ديسك. دول كده كانوا ال3 سكيما اركيتكتشر بتوع ال DBMS. اما ليه بحطهم منفصلين عن بعض؟ فده عشان عايز اعمل حاجة اسمها data independence. ايه هي الداتا اندبندنس؟ هي الكاباسيتي اني لما اغير في اي سكيما معينه عندي مش بالضروره ان السكيما اللي في الهاير ليفل تحس بالتغيير ده. يعني لو انا بتكلم مثلا ان الفيزيكال سكيما وجبت فايل معين عملت له الوكيشن على سبيس معينه في الهارد ديسك وقلت انه هيبقى بيستخدم السبيس ده، هل من الضروري حاجه تتغير في الاكسترنال او كونسبشوال سكيما بتاعتي؟ وهل الاند يوزر المفروض يحس بتغيير زي ده؟ لا طبعا. نفس الحاجه الكونسبشوال سكيما، لو انا قررت ان في تيبل جديد هيتضاف عندي، هل بالضروره ان كل الاكسترنال سكيما تتاثر بالتيبل الجديد ده؟ اكيد المنطقي ان اللي يتاثر بيها هو الاكسترنال سكيما بس اللي هتاكسس وتبقى بتشوف التيبل ده. الداتا مودلز. انا عندي نوعين من داتا مودلز، conceptual data model و physical data model. الconceptual data model هو اللي بيعبر عن الconceptual schema اللي فيها الفول ديزاين بتاع الداتابيس schema بتاعتي بالentities والrelationships زي اللي هنتكلم عليها في chapter ال ERD. ثانيا الفيزيكال داتا موديل، وده اللي بيشرح لي ازاي الداتا بتاعتي بتتخزن على الهارد ديسك والاكسس باثز بتاعتها عشان اعرف اكسس الداتا دي لما اجي اعمل سيرش عليها. الفيزيكال داتا موديل اللي بيعبر عنه هو الفيزيكال سكيما.